اللهم قد حضر شهر رمضان وقد افترضت علينا صيامه. اللهم أعنا على صيامه وتقبله منا وسلمنا فيه وسلمنا منه وسلمه لنا في يسر منك وعافية، إنك على كل شيء قدير. يا رحمن يا رحيم، يا رحمن يا رحيم، يا رحمن يا رحيم. اللهم قد حضر شهر رمضان وقد افترضت علينا صيامه. اللهم أعنا على صيامه وتقبله منا وسلمنا فيه وسلمنا منه وسلمه لنا في يسر منك وعافية، إنك على كل شيء قدير. يا رحمن يا رحيم، يا رحمن يا رحيم، يا رحمن يا رحيم. اللهم قد حضر شهر رمضان وقد افترضت علينا صيامه. اللهم أعنا على صيامه وتقبله منا وسلمنا فيه وسلمنا منه وسلمه لنا في يسر منك وعافية، إنك على كل شيء قدير. يا رحمن يا رحيم، يا رحمن يا رحيم، يا رحمن يا رحيم. اللهم قد حضر شهر رمضان وقد افترضت علينا صيامه. اللهم أعنا على صيامه وتقبله منا وسلمنا فيه وسلمنا منه وسلمه لنا في يسر منك وعافية، إنك على كل شيء قدير. يا رحمن يا رحيم، يا رحمن يا رحيم، يا رحمن يا رحيم.
قد حضر شهر رمضان وقد افترضت علينا صيامه اللهم أعنا على صيامه وتقبله منا وسلمنا فيه وسلمنا منه وسلمه لنا في يسر منك وعافية إنك على كل شيء قدير يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم اللهم قد حضر شهر رمضان وقد افترضت علينا صيامه اللهم أعنا على صيامه وتقبله منا وسلمنا فيه وسلمنا منه وسلمه لنا في يسر منك وعافية إنك على كل شيء قدير يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم اللهم قد حضر شهر رمضان وقد افترضت علينا صيامه اللهم أعنا على صيامه وتقبله منا وسلمنا فيه وسلمنا منه وسلمه لنا في يسر منك وعافية إنك على كل شيء قدير يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم اللهم قد حضر شهر رمضان وقد افترضت علينا صيامه اللهم أعنا على صيامه وتقبله منا وسلمنا فيه وسلمنا منه وسلمه لنا في يسر منك وعافية إنك على كل شيء قدير يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم اللهم قد حضر شهر رمضان
وقد افترضت علينا صيامه. اللهم أعنا على صيامه وتقبله منا.